نستكشف قصة مروعة وغريبة حدثت في صيف 2016 عندما تحولت وجبة كورن فليكس بسيطة إلى بداية كابوس حقيقي للشاب الألماني فيليكس. تعرف على فيليكس الذي يعاني من حساسية اللاكتوز، وكيف بدأت حياته تتدهور بشكل غير مبرر بعد يوم عمل عادي، من آلام المعدة الشديدة والتنميل الغامض إلى فشل الأعضاء والغيبوبة. تتبع رحلته المأساوية للبحث عن تشخيص وعلاج. في يوم 29 يوليو 2016 مور، شاب ألماني عنده 23 سنة، بيشتغل في مصنع تصنيع آلات خلال فترة الصيف. كان دخل استراحة الموظفين وبدأ يحضر لنفسه وجبة بسيطة، كورن فليكس عليه لبن خالي من اللاكتوز من الثلاجة المشتركة. العلبة كانت بتاعته هو تحديداً لبن خالي من اللاكتوز، لأنه عنده حساسية لاكتوز وبيجيله مغص شديد لو شرب لبن عادي. قاعد على ترابيزة فيها 2 من زملائه في الشغل، سوتو وكلارك. كانوا أكبر منه بكتير في السن، كانوا دايما بيتجاهلوه وما بيتكلموش معاه. بس المرة دي مور حاول يكسر الصمت وقال لهم: إيه يا شباب، يومكو عامل إيه؟ كلارك بصله وما ردش ورجع ياكل. أما سوتو فقال له: مش يوم كويس بصراحة، راسي بتوجعني وبطني بتوجعني وحاسس إني مش كويس خالص. مور حس إن الجو محرج وحاول يرد بلطف وقال: أنا آسف يا سوتو، معرفش أقولك إيه، يعني بالتأكيد إحساس صعب. وبعد كده التلاتة كملوا أكلهم في صمت. بعد ما خلص أكله، مور قام من الاستراحة ورجع يشتغل، وبعدها بدقيقتين فجأة حس بمغص عنيف جدا في بطنه. مغص خلاه يتلوي من الألم. في الأول اعتقد إنه أكيد شرب لبن عادي بالغلط، بس لما راح بسرعة للتلاجة وفتحها لقى إن العلبة الوحيدة اللي كانت موجودة هي علبته الخالية من اللاكتوز، فاستبعد تماما إن اللبن هو السبب. الألم كان بيزيد والغثيان بدأ يضرب جسمه، فركب عربيته ورجع على بيته بسرعة. ولما وصل جري على الحمام وتقيأ، وحس بعدها بتحسن بسيط. لكن وهو بيغسل وشه وبيمسك الفوطة لاحظ إن أطراف صوابعه بدأت تتنمل. جرب يفتح صوابعه ويقفلها كذا مرة، حاول يحرك إيده لكن مفيش استجابة. التنميل كان بيزيد والإحساس بيختفي، وفيليكس بدأ يحس بخوف حقيقي، لأن ده مش المغص العادي اللي بيتكرر معاه بسبب اللاكتوز، ده حاجة جديدة ومخيفة. مر أسبوعين وحالة مور ما كانتش بتتحسن. بناء على نصيحة والدته راح لدكتور، والدكتور شاف إنه غالبا مجهد ومرهق، وكتب له على شوية فيتامينات وطلب منه يرتاح. لكن الحقيقة إن أعراضه ما كانتش بتخف، كانت بتسوء. التنميل اللي كان في صوابعه بقى واصل لدراعه بالكامل، وفضل نايم معظم الوقت في السرير مش قادر يتحرك. في يوم قرر يحاول يعيش يوم طبيعي. قام من السرير وكان ناوي ياخد دش وياكل حاجة خفيفة، لكن وهو ماشي ناحية الحمام فقد توازنه واضطر يمسك أجرة الباب عشان ما يقعش. ثبت نفسه وحاول يمشي تاني، بس رجله ما كانتش بتتحرك طبيعي، كأنه مخه بيصدر أوامر لكنها مش بتوصل لرجله. اضطر يرجع الأوضة، لكنه وقع وزحف بصعوبة لحد السرير، وبعدها اتصل بأمه وطلب منها توصله المستشفى. بعد الظهر مور كان في المستشفى نايم على سرير، أمه على شماله ودكتورة أعصاب على يمينه بتبدأ في الفحص. الدكتورة بدأت تسأله أسئلة عن المخدرات وتاريخ العيلة وهل وقع على دماغه مؤخرا، وكل الإجابات كانت لا. بعد فحوصات قالت إن الإعراض المبدئية بتشير المخ أو النخاع الشوكي، شكله ملتهب، وده ممكن يسبب الأعراض اللي هو بيعاني منها من غثيان وتنميل وعدم توازن. بس عشان تتأكد لازم تحجزه في المستشفى. بعد 6 أيام الدكتورة دخلت الأوضة وشافت مور، كان شكله مرعب، وشه متورم، جسمه مرتخي،
الأشعة، واكتشفت إن فعلا فيه التهاب في المخ وجذع المخ زي ما كانت شاكة، لكن مفيش عدوى، وكل التحاليل بتقول إنه مش مرض فيروسي. بدأت تظن إنه مرض مناعي ذاتي، يعني جسمه بيهاجم نفسه